مرحبا. ولاش اخوتي معذبة راسك؟ راه جينا نشوفوك كي درتي. عذابكم راحة، مرحبا بكم. ربي يخليك. ما حسن مسكين راه كيجي ديما يشوفنا. راه بحالو بحال خالد، راه ما كاين حتى شي فرق بيناتهم. قولي لي بعدا هذاك الطبيب الاخر اللي ديتو عندو واش قال لكم؟ اش عنده ما يقول، هذا مكتب وكنصرفو. الحمد لله اللي لقيت خوه معاوني عليه، الله يكثر خيره. وراه ما فيها باس اخوتي، الخوا راه حد هاد الدنيا. واجي نقول لك علاش اخوتي ما تمشيش تسبي ليه وشوفي عاوتاني على سيدي ربي؟ يا اختي راني ديتو سببت ليه، زورتو، ديتو عند الطبيب العادي، ديتو عند الطبيب النفسي. واش قال لك خالتي الطبيب النفساني؟ قال لك وليدي عنده صدمة وخصو يعرف شنو السبب. على الدريه تغصبت في شبابها ماشي السبب، والدري اللي مشى تغرب ماشي سبب. واش غنقول لك اختي؟ الله يجعل ربي يشافيه. امين. Oui monsieur شاهين، لاباس عليك؟ الحمد لله. لقيتيني خدام في ال dossier ديالك. راك كتعرف اخويا ال circuit ديال la douane. ايوا d'accord، تصيفطهم ليا اليوم ان شاء الله غدا نخرج لك السلعة. يلا مع السلامة. اش تشرب سيدي؟ جميلة. جميلة ماتت. كيفاش درتي حتى لقيتيني هنا؟ ماشي مهم، اللي مهم هو راني لقيتك. جلسي اختي راه بغيت نهضر. جلسي. با راني عارفك كتسمعني. با راه جبت لك حتى ال cadeau ديالك. با عقلتي على هذا؟ كبوت؟ ويلي قلت لك لوحو. كبوتي كبوتي. شوف انت. كاك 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 كبوطي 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 كبوطي.